أهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام. يوجد هذه الأيام تعليمات هامة من الجوازات السعودية بشأن الزائرين الأيام القادمة تجنبا للغرامة والترحيل، والنقطة دي مهمة جدا، وخاصة الأيام اللي جاية لازم الكل ياخد باله منها. ومعانا تجربة حقيقية حصلت مع أحد المتابعين، فخلي بالك ممكن تحصل مع أي حد من الزائرين بالمملكة. وكمان هنوضح لحضراتكم تحديث لم شمل الأسرة بالمملكة وفق آخر تحديث وبناء على تجربة حقيقية تمت بالأمس. فتعالوا نعرف التفاصيل، ولكن في البداية ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. تعالوا كده ندخل في التفاصيل على طول ونعرض الحالات أمامك على الشاشة. بص كده بالنسبة للم شمل الأسرة، والهدف من التوضيح ده علشان تضمن إن ورقك ما يترفضش ويرجع تاني. أول حاجة يجب إن يكون الأب والأم إقامة في المملكة. طب الورق المطلوب ايه للم شمل الأسرة؟ أول حاجة وثيقة الزواج وشهادة ميلاد الأطفال أو الطفل اللي أنت عايز تحول زيارته لإقامة، وتكون موثقة من الخارجية المصرية أو من القنصلية، ودي بتكون رسومها 180 للورقة الواحدة. بعد كده بيتم تصديقهم من الخارجية السعودية، والورقة بتكون ب35 ريال. بعد كده يكون معانا صورة جواز الطفل وصورة جواز الأب وصورة إقامة الأم، ونجيب خطاب تعريف الراتب من الكفيل ويكون موثق من الغرفة التجارية. بعد كده بيكون معانا صورة من تأشيرة الزيارة للطفل، وبيتم سداد 2000 ريال تحت عنوان خدمات مقيمين. بعد كده بيتم حجز موعد للجوازات لعمل طلب للم شمل الأسرة، وبعدها ننتظر من أسبوع لأسبوعين بيتم تحويل الطلب إلى إقامة بالمملكة، وبتلاقيه بيسمع معاك في أبشر. نيجي بقى للخبر التاني، وده المهم، وخاصة مع وجود اختلاف واضح في التمديد للزيارة العائلية من شخص لآخر الأيام دي. في حاجة حصلت في المطار لازم الكل يعرفها وياخد باله منها، وهي ايه؟ بص كده على الشاشة هنا، ده استفسار من أحد المتابعين بيقول: لو سمحت حضرتك احنا أسرة من 6 أفراد، والتجديد كان أول شهر رمضان، وتم التجديد عن طريق تواصل، ووصلت رسالة بانه تم التجديد، تمام كده. وبعدين هم حجزوا طيران ونازلين بلدهم، وفي المطار رجعوهم لان في فردين من ال6 دول لم يتم التمديد ليهم من الجوازات. يعني هم لما عملوا طلب تواصل وجات لهم رسالة انه تم التمديد، كان تم التمديد ب4 افراد، وفي فردين للأسف ما خدوش بالهم منهم ان هم لم يتم التمديد ليهم. وده هنا بيخلينا كلنا لازم نتأكد من تاريخ الصلاحية على أبشر لكل الأفراد في تأشيرة الزيارة. لازم تتأكد من تاريخ الصلاحية لكل فرد موجود معاك بتأشيرة زيارة على أبشر، وكل فترة ندخل نشيك على تاريخ الصلاحية. طب يا ترى إيه الحل؟ هم راحوا الجوازات وهناك قالوا لهم روحوا مكتب الترحيل، وللأسف أخدوا أجازة، اللي هم الموظفين في مكتب الترحيل أخدوا أجازة. طبعا هنا دي مشكلة بالنسبة للأسرة، وخاصة ان انتظارهم بعد العيد هيخليها مشكلة اكبر، ان طبعا الغرامة هتكون كبيرة، وفي نفس الوقت طبعا تذاكر الطيران اللي هم كانوا حاجزينها، فبالتالي هم هيخسروا مبلغ كبير. طيب ايه الحل الامثل حاليا؟ ان احنا نرفع طلب على تواصل، وياريت يكون معانا اسكرين من الرسالة اللي بتقول ان هو تم التمديد، ونوضح ليهم في وصف الخدمة انه تم تمديد تأشيرة الزيارة ل4 افراد من الاسرة، ومتبقي فردين لم يتم التمديد ليهم رغم انه تم تقديم الطلب في نفس الوقت للأسرة جميعا، وتم دفع الرسوم لكل الأفراد سواء 100 ريال لكل فرد أو رسوم التأمين الطبي. ونرفع الطلب على تواصل، وبإذن الله هيتم تصحيح وضعهم بدل ما تروح مكتب الترحيل. طبعا تواصل الخدمة بتكون شغالة حتى أثناء أجازة عيد الفطر المبارك. وإذا كان أي حد من المتابعين مر بالتجربة دي من قبل كده، ياريت يكتب لنا في التعليقات علشان الكل يستفيد. بس كده نبقى وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. إذا عجبك ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.